À l'occasion de Saint-Valentin شكون تختار هذا الورد؟ لا بالي بلي ماشي باين، ما يقول لك صح. ايه الزوين، واش راك دير؟ ندير في ندير في هدية، لقيتك قاعد تاكل، قلت حتى انا ندير. تسماك déranger لي في les fans تاعي وراك déranger في البودكاست. طيب والله روح روح، جا ال costume معاك. كما فهمتوا من هاد الحمق اللي فات، رانا راح نهضروا على السان. خصتني حاجة، لا روح هاد ال papier جبتها. Saint-Valentin هذا حكايته حكاية وما منه فايدة، surtout هنا في الجزائر، parce que يستفادوا منه غير البنات، على خاطر عمري جبت لك شيكولا او صح. احنا رجال ترانا هكذا. And his name is John C. انت ياك من داك تكون célibataire. Bon، انا في 2012 كي كان في عمري 11 سنة كنت en couple، oui، يجروا عليا ولاد الحرام. Enfin كي وصلت سمعت باللي الناس رايحين يشريو في 14 فيفري، قلت حتى انا نشري. Mais t'imagines la réaction تاع بابا هذاك النهار. ابا صباح الخير. عطيني باش نشري ال cadeau او ال cadeau. His name is John C. والحاجة اللي مدوختني اكثر وهي مادام نحنا باتاكس capable تلقى طفل مولا 5 سنين راح يشري. السلام عليكم عمي، عطيني وحده مينا و paquet ال croissant و paquet الخوسين. لا مشى بني. كاطور الدرار. كاطور. Bon، Saint-Valentin هذا حرام، وكي قلت لكم حرام تفكرت وجاتني idée كيفاش كانوا يحتفلوا ب Saint-Valentin في les années 1990. جبت لك شيكولا. اه ميرسي. ماذا تفعلون يا معشر الكفار؟ Et voilà خوتي، وصلنا la fin تاع la vidéo. ما تنسوش j'aime و partager و abonner تحت، parce que راني ريسكيت ودرت لكم بودكاست وقت les devoirs، وانا ما بقى لي غير نقول لكم بيونغوا. شيكولا هاي والله. اصبر اصبر. اما وانا كنت نقول وانا كنت.